جيبولي ولدي، جيبولي ولدي، جيبولي ولدي، جيبولي ولدي، جيبولي ولدي، جيبولي ولدي، جيبولي يسقط، يسقط اي رئيس. يسقط، يسقط اي رئيس. يسقط، يسقط اي رئيس. يسقط، يسقط اي رئيس. كشف الحقيقة، كشف الحقيقة، كشف الحقيقة، كشف الحقيقة. أي رئيس، دم التونسي مش رخيص. يسقط، يسقط أي رئيس. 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 دم سفيان مش رخيص. يسقط، يسقط أي رئيس. دم نذير مش رخيص. يسقط، يسقط أي رئيس. دم نذير مش رخيص. يسقط، يسقط أي رئيس. دم سفيان مش رخيص. يسقط، يسقط أي رئيس. دم نذير مش رخيص. يسقط، يسقط أي رئيس. دم سفيان مش رخيص. يسقط، يسقط أي رئيس. دم نذير مش رخيص. يسقط، يسقط أي رئيس. دم سفيان مش رخيص. يسقط، يسقط أي رئيس. وزارة الخارجية وزارة إرهابية. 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 كشف الحقيقة، كشف الحقيقة، كشف الحقيقة. وزير بلا قرار يمشي شد الدار. وزير بلا قرار يمشي شد الدار. وزير بلا قرار يمشي شد الدار. وزير بلا قرار. وزارة الخارجية وزارة إرهابية. وزارة الخارجية. باعوني ولدي، باعوني ولدي، باعوني ولدي، والله باعوني ولدي بالفلوس. ما تقوليش ما تهيسيش. بكيت مات بعد 8 شهور هذوما. اليوم ما عادش نسامحوا. اليوم طالبين انه تصير في مجلس النواب جلسة مع الوزراء الكل، الوزراء السابقين والوزراء اليوم. ما يهمناش اي مسؤول تهاون في الملف هذايا، اي مسؤول ما هزش تليفون على ام، ما جاوبش على سؤال، ما عملش خدمته. اليوم لازم يتحاسب. دم اولادنا ماهوش يمشي حرام. واليوم لازمنا نعرفوا الحقيقه باش نعملوا pétition prochainement، وبنحبوا الناس الكل تصحح عليها. النواب الكل لازم تقف معنا، المجتمع المدني، المحامين، ونعملوا عليكم. راهو اليوم سفيان ونذير، غدوة أولادنا، غدوة في دارنا مش في ليبيا باش يصير نفس الشيء هذايا. لازم اليوم اي واحد غلط يتحمل مسؤوليته، من اعلى هرم السلطه واللي هو الباجي قايد السبسي اللي تمنيك على ام نذير وام سفيان وقال لهم غدوه روح لكم باولادكم، حتى للحبيب الصيد ومهدي جمعه والبكوش وغيره، الكلهم لازم يطلبوا السماح ويستعرفوا باغلاطهم الكل ويتحملوا مسؤوليتهم ويقولوا لنا زعما. الحكومات الارهابية شنية شد علينا، كيفاش تذل فينا، كيفاش اولاد تونس ماشي حرام. اليوم لازم نعرفوا شنية قيمتها هذيا، شنية قيمتها الجنسية التونسيه. علاش يصير فينا هكا؟ وعلاش عاملين مجلس نواب وحكومات باش في الاخر مواطن تونسي يمشي 8 شهور وما يسأل عليه حد، ما يروح بيه حد، ما يطمن امه عليه حد؟ يسقط يسقط اي. العباد اللي تبصروا بها ياخذوها من سوريا، واحنا نعرفوا شكون اللي وراها، ايمان هدامي وجبالي وغير. ما نحشمش وما نخافش وما نخاف من حد. حكومة النهضة ترويكا وحكومة الباشا تتحمل المسؤولية، ومعاهم المهدي جمعة. كان شعب بالراس، عملتوا ثورة، ما عرفتوش منعتكم، عملتوا ثورة. صلوا عليه الصلاة غير. رجال ولا ماناش رجال؟ الحكومة هذه dégage، ما عادش حاجة. سحقا سحقا للرجعية، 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 سحقا سحقا للرجعية. يمشي شد الدار. القصور شراو اليهود، باعوا العباد، بعثوهم من سوريا، بعثوهم من ليبيا، وانتم اش خذيتوا؟ اش خذيتوا؟ خذيتوا الجوع، خذيتوا قلة الكرامة، خذيتوا الضرب، خذينا الإهانة. ناجم القرصلي الحقير يلعب مشاعر الناس من البارح، ولو ولادكم حيين هو يعرف اللي هما ميتين. ناجم القرصلي الحقير، من عنده يا اخي؟ ما فيكمش واحد ينجم، يا اخي ما فيكمش واحد ينجم يكون رئيس حكومه، يا اخي ما فيكمش واحد يشد رئيس. يا اخي محكوم علينا يحكمنا كلب، يا اخي محكوم علينا نبقوا طول عمرنا نبقوا في الشوارع، يا اخي محكوم علينا نتدمروا. يا اخي تونس راهي اغلب برشا، تونس راهي ما تستحقش الشيء هذا. واللي مش عارف تراب تونس، واللي مش مقتنع ان احنا شعب واحد، dégage. يا راجل السبسي، وش يكون موقفك كي تشوف أم تهزك فن ولدها؟ المشهد هذا يخدش حتى كان حيعيش في المريخ. حكومة ال fascisme، اليوم تعلمنا ان الفاشية تنجم تلبس جاكيت والارهاب ينجم يلبس جاكيت. يا باشا خالد السبسي، كون عميل قطر، كون عميل السعودية، كون عميل لمن تشاء، اما الدم التونسي لا. اعترف بأي حكومة، حتى لو كنت تكون حكومة، حتى لو كان حكومة تاع بغدادي محمودي، ولا تكون حكومة تاع باقر الصدر، ولا تكون حكومة تاع زورو. اعترف بالشرعي والمش شرعي وتصرف. الدم التونسي اغلى منك، اغلى منك. هذوك اللي جابوا السبسي والكلاب اللي معاه. واجب الحقيقة، واجب سيبوا سفيان، واجب سيبوا سفيان، واجب سيبوا نادين، واجب سيبوا نادين، واجب. يا الخيان، يا ولاد شعبنا، يا زواولة، راهو البيولوجيا اللي قريناها في علم الطبيعة ظهرت خاصة. التزاوج بين الذكور d'origine، شايب وشايب يجيبوا حكومة هذا السبحة وعاملة لحية وتلبس جاكيت. هذا ما التاريخ. علمنا شيخ يعترف بحكومة، شيخ يعترف بحكومة، والدم التونسي يضيع في الاخر، ما يهمناش. سحقا سحقا للرجعية، سحقا سحقا للرجعية. حكومة فجر ليبيا، حكومة الشعب دمشق، ما نعرفوا عن شيء. الدم التونسي والوطن، ما تلمش وطن من غير دم، ما تلمش حتى وطن من غير كرامة. مشاو دمهم مشى في صفقة، ما نستعرفوش بيهم ماتوا، ما نستعرفوش بيهم ماتوا، ما نستعرفوش بيهم. فيهم ناس حبوا سكتونا، ما ماتوش. جيبوا لنا اولادنا، جيبوا لنا اولادنا. صفقة بين النهضة والحكومه، باعوا لنا اولادنا. باجي اللي انتخبناه بعدنا بلا اولادنا. باجي يا باجي، رانا انتخبناك يا باجي، راك وعدتنا، راك وعدتنا. قلت ولدي، حتى انا راه ولدي، حتى انا راه ولدي، ولد تونس، وانتم مش ولدكم وحدكم، راهو حتى احنا ولدنا. وعدتنا باش تجيبونا لبلادكم، وينو وينو بعد؟ يهينونا الليبيين، يحتجزونا ويزيدوا يعملوا فينا هكا ويقتلونا اولادنا. اذا كان قتلوهم احنا ماناش ممنين، يقتلوهم ويقولوا لنا ماتوا، صلوا عليهم صلاة الغايب. سحقا سحقا للرجعية، سحقا سحقا للرجعية. قتالين ولادنا، سراقين بلادنا. قتالين ولادنا، سراقين بلادنا. قتالين ولادنا، سراقين بلادنا. قتالين ولادنا، سراقين بلادنا. قتالين ولادنا. يا شعب. سفيان مجرحين، يسقط يسقط سفيان مجرحين، يسقط يسقط اي رئيس مجرحين مجرحين، يسقط يسقط اي رئيس. التونسي مجرحين، يسقط يسقط اي رئيس. دم التونسي مجرحين، يسقط يسقط اي رئيس. دم سفيان مجرحين، يسقط يسقط اي رئيس. دم نذير مجرحين، يسقط يسقط اي رئيس. دم سفيان مجرحين، يسقط يسقط اي رئيس. دم نذير مجرحين. وزارة الخارجية وزارة إرهابية، وزارة الخارجية وزارة إرهابية، وزارة الخارجية وزارة إرهابية، وزارة الخارجية وزارة إرهابية. حكومة بلا قرار تمشي شد الدار، حكومة بلا قرار تمشي شد الدار، حكومة بلا قرار تمشي شد الدار، حكومة بلا قرار تمشي شد أولادنا، سراقين أولادنا.